السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين وحبايب متابعين قناة عائلة جوجو. ازيكم؟ عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهاردة احلى طبق ملوخية ممكن تعمليه. على الجمال والريحة والطعم واللون الاخضر المنعنع كده، حاجة كده وهم. قبل ما ابتدي معاكم الفيديو، لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان ينزلكم كل جديد. طبعا دي الملوخية جاية لسه من الغيط يا جماعة كده، لسه كده طازة كده ولسه مقطوفة. غسلتها ونضفتها من الجذور بتاعها خالص زي ما انتم شايفين كده، ومسكتها كده قطفتها كده ورقه ورقه اهوت، وسبتها لما تشفشف كده وتنشف. ما ينفعش تتخرط وهي كده يا جماعه، وهي فيها الميه كده، لازم تسيبها تنشف اهيت زي ما انتم شايفين. مسكتها بقى كده خرطتها بالمخرطه، احلى شويه ملوخيه يا جماعه بالمخرطه. سيبك بقى من الخلاط ومن الكبه والكلام ده، هو الملوخيه يعني مخرطه. شويه ملوخيه كده 10 على 10. مش عارفه، انا بشوف ناس بتطبخها زي ما هي، مش عارفه. في بلاد كده يا جماعه بتطبخها الورق زي ما هو كده، مش بتعملها زينا يعني، عامله شكل السبانخ كده. احنا طبعا واخدين على الملوخيه المتخرطه، يعني الملوخيه يعني تخريط ومخرطه. اهوت يا جماعه كده، ان ما خرطتش الملوخيه بالطريقه ديت مش هعرف اطبخها ولا هعرف اكلها. اهوت يا جماعه الشوربه على البوتاجاز، انا خلصتها تخريط يا جماعه. الشوربه على البوتاجاز، حطيت عليها نص معلقه صغيره سكر. على الشوربه يا جماعه، النص معلقه سكر دي بتفرق في طعم الملوخيه خالص. طبعا الشوربه فيها توابلها وفيها كل حاجه. مش هنعمل اي حاجه كده، حاجه كده بسيطه وغدا بسيط كده مفيهوش اي حاجه. الشوربه غليت اهيت يا جماعه. هنزل بالملوخيه على طول، ساعه الشوربه ما تغلي هنزل بالملوخيه على طول اهوت. يا جماعه كده هنزل عليها على طول. التخريطه بتاعت الملوخيه النعوميه ديت كده زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، يعني ناعمه كده بالمنظر اللي انتم شايفينه ده اهوت. الملوخيه يا دوبك تغلي غلوه واحده، لان لو غليت ازيد من غلوه يا جماعه بتسقط وتبقى وحشه اهوت. شايفين بقى؟ هعملها كده باللي هو المضرب اليدوي اللي معايا دوت عشان خاطر ما تكلكعش. ساعة بس ما غليت يا جماعه، هي غلي يعني غليانه واحده، غليه واحده بس. وكمان الملوخيه يا جماعه ما بتتغطاش، الملوخيه الخضراء الخضراء ما بتتغطاش، لو غطيتيها هتسقط منك. اهي غلت اهات يا جماعه. هعمل بقى الطشه بتاعها، هشتلها واعمل الطشه على طول. هي غلوه واحده بس. الطشه طبعا يا جماعه كلنا عارفينها، هحط معلقه سمنه حلوه اهيت. ادي معلقه السمنه يا جماعه. واحط بقى، انزل اسيبها كده لما تقدح شويه، وانزل بالثوم بتاعي. معايا راس تومه طبعا كبيره، الملوخيه بتحب الثوم الكتير يا جماعه. معايا راس تومه مقشراها، الراس بحالها مقطعاها. اهو تنزل بالثوم. ملوخيه يعني توم يا جماعه، يعني طشه الملوخيه. هقلب على طول عشان خاطر ما تتحرقش. نص بقى معلقه كزبره ناشفه طبعا عليها اهوت. نحط كمان حبه ونقلبها كويس، تتحمر كده مع التومه. ما بتحطهاش من الاول يا جماعه، الكزبره الناشفه ما تتحطش من الاول عشان ما تحرقش التومه. والتومه مش لازم التومه الاول تحمر شويه تصفر شويه، واقوم نازله بقى بالكزبره. بس كده كفايه، اطشها بقى يا جماعه. ودي احلى طشه للملوخيه يا جماعه، ممكن تشميها وممكن تدوقيها. الله على الجمال. شايفين جمال الملوخيه ولون الملوخيه؟ الملوخيه بقى يا جماعه يا دوبك تقلبيها وتسيبيها كده، ما
ما بتتغطاش يا جماعة، الملوخية الخضراء ما بتتغطاش، لو غطيتيها هتسقط منك. شايفين لون الملوخية عاملة ازاي؟ شوية ملوخية 10/10. بس كده تسيبها كده بقى وتغرفي منها، تغرفي كده بقى منها على طول. ويا ريت بقى تجربوا الملوخية بالطريقة بتاعتي ديت، وبألف هنا وبألف شفا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.